العواج لليوم وبان. زهار على اللي عايش كي كسار مع ولاد بلادو خسار وعلى الزواري والسمسار. رمضان مبارك لكل الشعب الجزائري. يا الخضرة سلعتي اليوم ماشي كل يوم. شنو نعطيك خويا؟ شنو نعطيك خويا؟ خويا عطيني كيلو جلبانه من فمك. كيلو جلبانه. هيا très bien très bien. مليحة مليحة خويا. ها كيلو خويا.